السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نبداو بأول كرة عندنا في لي سويت نيميريك على الموقع www.exomaroc.com. ألوغ غنشوفو لا ديفينيسيون ديال لي سويت. لي سويت بكل سهولة وهي متتالية، يعني شي حاجة متابعة. إكزومبل، عندنا إكزومبل 1 2 3 4 5 وحنا ماشيين حتى الآن. هذه كتسمى سويت. على سويت لأنها متابعة بواحد لا غيزون كيبقى فيكس. هاد لا غيزون هذا هو شكون هو بلس 1. كما كنشوفوا من 1 ل 2 بلس 1، من 2 ل 3 بلس 1، من 3 ل 4 بلس 1. هذا كيبقى فيكس كيتسمى لا غيزيون. يقدر يكون بلس، يقدر يكون موان، يقدر يكون الضرب. صافي. الوغ اكزومبل اخر بحال قلنا 2 4 6 8 اكسيتيرا. الوغ هذه سويت. علاش؟ لان عندها واحد لا غيزون. كما كنشوفوا الفرق ما بيننا هو بلس 2 بلس 2 بلس 2 اكسيتيرا. صافي. حيت كيكون هاد لا غيزون فيكس كنتسمى سويت. اما وكا كانت عندنا هنا عطاونا اكزومبل 7، الوغ هادي ماشي سويت. سويت وهو كيكون عندها واحد لا غيزون فيكس، يقدر يكون مجموع، يقدر يكون ناقص، يقدر يكون حتى الضرب. الوغ اكزومبل بحال الضرب، بحال قلنا 2 نقولوا حنا فوا 2 يعني تعطينا 4 8 اكسيتيرا وحنا ماشي. يعني هذه كتسمى سويت. يعني شكون هو لا غيزون؟ هو فوا 2 فوا 2. هذا هو لا غيزون. هاد لا غيزون هذا كيكون ديما فيكس. الا كان عندنا هاد لا غيزون هذا كان عندنا البلوس ولا الموان كتسمى سويت اريثميتيك. اما الا كان عندنا الضرب كتسمى سويت جيومتريك. الشيء غادي نشوفوه في البارتيات الجايين. الانواع ديال لي سويت نيميريك عندنا جوج انواع، اريثميتيك جيومتريك. شكون هي اريثميتيك؟ هي اللي كيكون عندها هاد لا غيزون هذا بلوس. اما جيومتريك هي بحال هذه كيكون عندها لا غيزون ديالها هو الضرب. الوغ هذا التعريف ديالهم. الوغ نشوفوا الكتابه كي كتكتب لي سويت. لي سويت عندها جوج ديفينيسيون كي كتكتب سي سامبلوم. كاين الديفينيسيون الاولى وهو اكسبليسيتي، هو كيكون او ان اون فونكسيون دو ان. اكزومبل، انا نعطيو اكزومبل سي سامبل. الوغ هنايا كيكون عندنا او ان ايكال اكزومبل بحال قلنا 5 او ان لا عفوا اون فونكسيون دو ان 5 ان موان 7 بحال هكا. هذه كتسمى ديفينيسيون ديال اكسبليسيتي. كتكتب على شكل او ان اون فونكسيون دو ان، يعني كتكتب او ان بدلاله ان. هاد ان هذا ديما هنا ما كتبتوش. هنا ان كيكون ابارتيان ا ان. صافي. ديما كيكون ابارتيان ا ان ولا ابارتيان ا ان ايطوال على حساب البروف شنو خدام عندك. المجموعه ان شكون هي؟ ندير واحد الرابيل. المجموعه ان هي من صفر 1 2 ال بلس حتى بلس بلس لانفيني. صافي. الوغ والمجموعه ان ايطوال هي نفس هذه. كنحيدو الصفر، يعني كنبداو من 1 2 3 4 اكسيتيرا. سي بيان. الوغ خاصنا نفهموها مزيان. يعني خاصها تكون هاد ان اون فونكسيون دو ان. شي مره كنعطيك ان ايطوال. الوغ الا كان كيتسمى عفوا عندنا هنايا اكزومبل او ان. ها هي او ان اكسبليسيتي كتكتب اون فونكسيون دو ان. كاين نوع ثاني وهو باغ لا ريكورونس. كيكون عندنا او ان بلس 1 اون فونكسيون دو او ان، يعني كتكون او ان بلس 1 ايكال حاجتي 5 او ان بلس 6 على 7 او ان. اكزومبل، يعني كتكون او ان بلس 1 اون فونكسيون دو او ان. كتسمى باغ لا ريكورونس. سي سامبلومون ها هما الكتابات اللي كنعرفو، جوج كتابات بساط. سي سامبلومون تقدر تكون او ان اون فونكسيون دو في ان اون سويت اخرى. صافي. تقدر تكون كتابه بحال هكا. تقدر تكون كتابه ديال او ان واحد السويت كتساوي لنا 5 في ان بحال هكا. 5 في ان زائد 1، يعني سويت اون فونكسيون سويت 3. صافي. تقدر تكون بحال هذا الكتاب. هادشي غنطبقوا له ان شاء الله في البكالوريوس ان شاء الله. الوغ نشوفوا نمحيو هادشي. الوغ نبداو التعريف ديالنا. اشنو قلنا ان لي سويت وهي كتكون واحد سويت، يعني كتكون بحال هكا سويت متتابعه. يعني كتكون شي حاجه متتابعه بحال او 0 او 1 او 2 او 3 او 4 او 5. صافي. سي بيان. تبع معايا. الا قال لك هنا فوق توت ان ابارتمون ا ان، يعني المجموعه ان. شكون هي المجموعه ان؟ من 0 1 2 حتى لانفيني. صافي. يعني ان لو بروميير تيرم ديال هذا هو الصفر، يعني كاينه او 0 كاينه. سي بيان. كتكون او 0 او 0 او 1 او 2 او 3.
ولكن الا عطاك او ان كتنتمي ل ان ايطوال، يعني المجموعه ديال هذه شكون هي؟ هي واحد جوج ثلاثه اربعه. شكون هي بروميير تيرم ديال هذا؟ هو هذا الاول. شكون هو بروميير تيرم ديال ان ايطوال؟ هو هذا، يعني او واحد. يعني هاد او زيرو ما كتكونش عندنا. كنبداو ب او واحد، وهاد او واحد هو اللي كيتسمى لا بروميير تيرم. صافي، وكنبقاو نكالكوليو نحسبوه. الوغ نشوفو كيفاش كنحسبو هذا بالنسبه للاكزومبل ولا الاكزومبل جوج، كيفاش كنحسبو او 1 او 2 او 3 اكسيتيرا اي او لانفيني. الوغ غنمحيو هادشي. الوغ نعطيو واحد الاكزومبل بسيط باش نفهمو مزيان، ماشي حاجه بسيطه. الوغ نقولو حنا، نشوفو الكتابه الاولى. كنقولو ان او ان شنو كتساوي لنا؟ جوج ان بلس 1. اي اكزومبل. صافي، الا عطاك هاد الكتابه اكسبليسيتي، هذه ما كتحتاج يعطيك شي حاجه اخرى، كيعطيك غير هذه صافي، انت كتحسبها بوحدك. ما يعطيكش شي دوني اخرين، ما يعطيكش ان او زيرو كتساوي واحد القيمه ولا او واحد كتساوي هاد القيمه. صافي، نقولوا حنا عطانا بوغ توت ان ابارتيان ا ان، يعني نقدروا نحسبوا او زيرو. قال كالكولي او زيرو. او زيرو صافي، قال حسب لي او زيرو ايكال 10. اش كنلاحظوا هنا؟ شكون اللي تبدل ما بين او ان و زيرو؟ هو ان بدلناها بالزيرو. يعني فيما لقيتي هنا ان كتعوضها بالزيرو. يعني كنكتبوا جوج اللي عندنا هنايا فوا شحال؟ فوا ان شحال قلنا؟ هي صفر فوا صفر بلس 1. زيرو فوا دو هي صفر بلس 1 هي 1. يعني او زيرو ايكال 1. صافي، الا بغينا نحسبوا او 3 نقدروا اننا نقدروا نحسبوا اي 3 بلا ما نحسبوا اي 2. اما بالنسبه باغ لا ريكورونس ضروري انك تحسب بي 0 وكتستخدم اي 0 باش تخدم او 1 وكتستخدم او 1 باش تخدم او 2 او 3 او 4. اما بالنسبه لهاد الاكسبليكاسيون نقدروا اننا نحسبوا او 3 اون ديريكتومون. يعني شحال كتساوي لنا؟ الا جينا لهنا هي 2 فوا ان قلنا هي 3 بلس 1. صافي، 2 فوا 3 ايكال 6. 6 بلس 1 هي 7. يعني او 3 ايكال 7. شي سامبلومون كيفاش كنحسبوا او 0 او 1 بالنسبه للديفينيسيون الاول. الديفينيسيون جوج ضروري انه كيعطيك لا بروميير تيرم. قلنا ان لا بروميير تيرم اكزومبل بحال هادي كيعطيك لا بروميير تيرم اكزومبل نكتبو هنايا كيكون عاطيك بحال هاد الكتابه هادي. سي بيان، كيعطيك لا بروميير تيرم او 0 او 0 الا كانت عندنا ان ابارتيان ا ان. اما الا كانت عندنا ان ايطوال لا بروميير تيرم هو او 1. صافي، راه عندنا جوج حاجات، اما كتكون او 0 ولا او 1. صافي، عندنا او 0 كيكون عاطيك في لي دوني في المعطيات. نقولوا حنا عاطينا صفر باش يسهل علينا الحساب. صافي، الوغ عاطيك او ان بلس 1 كتساوي لنا اكزومبل 5 او ان بحال هكا زائد 1 على نديرو هكا 5 او ان زائد 1 باش ما نطولوش علينا الحساب. نديرو هكا على جوج بحال هكا اكزومبل. صافي، على جوج. صافي، الوغ دابا قال لك كالكولي او 1. الا قال كالكولي او 1 ايكال فين غنلقاو او 1؟ هيا نبداو من هنا. هاد ان باش نعوضوه باش تعطينا 1. الا عوضنا ان بواحد غتعطينا 1 زائد 1 تعطينا او 2. حنا بغينا او 1 باش نعوضو هاد ان نعوضوه بالصفر. صفر زائد 1 نحيو هنايا اشنو عندنا؟ عندنا او ان بلس 1 ياك. بلاصه هاد الان هذا غنعوضوه بالصفر زيرو. الا عوضناه بالصفر عطينا صفر زائد 1 شحال تعطينا؟ او 1. سي بيان، يعني هنا عوضنا ان بالصفر. يعني هاد الديفينيسيون كامله نعوضوها بالصفر. فيما شفنا ان هنا عوضناها بالصفر، فيما شفنا ان نعوضوها بالصفر. يعني عندنا 5 او ها هي ان نعوضوها بالصفر زائد 1 على 2. صافي، هنا كما كنشوفوا ان عندنا او صفر راه عندنا في لي دوني كتساوي لنا صفر. يعني او 1 شحال كتساوي؟ هذه تعطينا 5 فاش او تعطينا صفر بلس 1 على 2 تعطينا 1 على 2. سي بيان، الا بغينا نحسبوا هنا او 3 ديريكت ما يمكنش، خاصنا نحسبوا او 2 عاد نحسبوا او 3. فهمتي؟ الوغ الا بغينا نحسبوا او 2 خاصنا نخدموا او 1 ضروري. نخدموا هاد 1 على 2 كما كتشوفوا هانت او ان بلس 1. شحال حنا بغينا هنا تكون او 2. حنا بغينا نحسبوا او 2. صافي، يعني هاد ان هادي الا عوضناها بالصفر تعطينا او 1. الا عوضناها بالواحد 1 زائد 1 سي بيان تعطينا. الا عوضنا هادي بواحد تعطينا او 2. صافي، يعني هنايا باش عوضنا ان هنا بواحد
يعني فيما لقينا ان نعوضوها بوحدها، عندنا 5 على U1 زائد 1 على جوج. ياك قلنا ان ديما غنحتاجو هاد U1 هاهي غنحطوها هنايا، يعني كتساوي لنا 5 فوا 1 على جوج بلس 1 الكل و6 صافي. وكنبقاو نحسبو هنايا هادي فهادي صافي. هادشي كيبقى غير حساب بلس 1 على 2 صافي. وكنبقاو نحسبو حتى نلقاو الفونكسيون ديالنا باش ما نطولوش وصافي. U3 نفس الحالة، كتلقى U2 وكتطبقها في U3 صافي. سي سامبلومون ساهلة بزاف، حنا عرفنا كيفاش كنحسبو E1 E2 E3 سي بيان. هادي بالنسبة باغ لا ريكيرونس. الوغ دابا نشوفو البارتي اخرى وهي فوقاش كنقولو واحد ان راه كرواسونت ولا ديكرواسونت ولا مونوطون. تبع معايا مزيان. كنعرفو ان ان كرواسونت يعني تزايدية. اكزومبل هذا هو الميديان، يعني انها تزايدية ماشية وكتزاد. اسموها مزيان هكا، ماشية هكا وكتزاد صافي. هذه كتسمى كرواسونت. يعني اش كنلاحظوا هنايا نقولوا هذه هي U0 هذه هي E1 E2 U3 U4 حتى حنا كنمشيو صافي حتى ل ان وهنا ان بلس 1 نديرو حنا ان بلس 1 صافي. كما كنشوفوا ان حيت كتكون كرواسون كيكون ان كبير على او2 او2 كبير على او1 اكسيتيرا، وكتكون ان بلس 1 كبيره على ان. الا درنا الاسقاط هنا ولا هنا بحال كيما كتشوفوا ديما كتكون عندنا ان بلس 1 كبيره على ان. داك الشيء اللي درنا هنا ان بلس 1 كبيره على ان كنقولوا انها كرواسونت. الوغ الا كانت ديكرواسونت الوغ ديكرواسونت يعني تنازليه. الوغ هذه ديكرواسونت نبداو من هنا U0 U1 U2 U3 اكسيتيرا حتى ل ان صافي. وهنايا ان بلس 1 كما كنشوفوا. اما حيت كتكون ديكرواسونت تنازليه كيكون U0 كبير على U1 U1 كيكون كبير على 2 و ان كيكون كبير على ان بلس 1 ان كيكون كبير على ان بلس 1. باش كنقولوا ديكرواسونت سي سامبلومون ساهله. فوقاش كنقولوا مونوطون الا كانت كرواسونت ولا ديكرواسونت. دابا شفنا هادشي غرافيكمون، دابا نشوفوا كيفاش اننا نطبقوه في اكزومبل باش اننا نفهموه مزيان. الوغ دابا شفناه غرافيكمون، يعني خاصو يكون الا كانت كرواسونت يكون ان بلس 1 كبيره على ان، والا كانت ديكرواسونت خاصو يكون ان كبيره على ان بلس 1. الوغ دابا نديرو اكزومبل باش اننا نفهمو براتيك. الوغ هادشي الوغ اكزومبل نقولو بور هكا بور ان اكبر من واحد. الوغ نقول حنا عطينا البروف ان هادشي هاد ان اكبر من واحد نبينوها في الحصص الجايه ان شاء الله كيفاش كنبينوها باغ لا ريكونس، كيفاش كنبينو ان ان اكبر من واحد. الوغ بور ان اكبر من واحد وعطينا ان ان بلس 1 نقولوا انها كتساوي 5 ان عامل على جوج ان بلس 3 صافي. هادو هما لي دوني كيكون عندنا المعطيات اللي عندنا ان اكبر من واحد قطعا، وعندنا ان بلس 1 كتساوي 5 ان مقسومه على جوج ان بلس 1. بغينا نشوفوا هادي واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. شي سامبلومون واش كنديرو تبع معايا. كنديرو كما كنشوفوا كنديرو ان بلس 1 ناقص ان صافي. الا لقينا هذا بوزيتيف موجب راه كرواسون. انت اللي جبتي هاد ان هنا تعطيك ان بلس 1 ناقص ان موجب صافي. لقينا العكس هكا راه ديكرواسون. ها لقينا هكا راه ديكرواسون سي سامبلومون. الا جبنا هاد ان هنايا غتعطينا ديكرواسون. الله اكبر كيبدل. نكملو. الوغ هادشي غادي نديرو ديما كدير هكا كدير ان بلس 1 ناقص ان ديما صافي. الوغ هادشي غادي نديرو دابا نديرو ان بلس 1 ناقص ان شحال كتساوي ان بلس 1 فين راه ها هي في المعطيات عطيها لنا 5 ان على جوج ان بلس 1 ناقص ان صافي. غادي نحاولوا ديما نوحدوا المقام، يعني اننا نوحدوا المقام باش بجوج ان زائد 3. يعني هذه كتبقى راه موحد لها المقام، هذه الا وحدنا لها المقام غتعطينا ناقص ان عامل على هادشي اللي تحت جوج ان زائد 3 ساهي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا؟ غنحاولوا اننا نحسبوا 5 ان ناقص
ديما هاد الناقص هذا حاول انك دير واحد القوس كبير، لان هنا فين كيغلطوا حيت غنشرو هذا في هذا شحال او ان في هذا، يعني تعطينا جوج او ان او كاري، هذا في هذا تعطينا زائد 3 او ان. صافي نسدو القوس ديالنا لتحت كيبقى كما هو او ان بلس 3. الوغ دابا الا حيدنا الاخوات وعندنا الناقص هنا كتبدل الاشاره، يعني هاد البلس هادي كترجع موان. سي بيان. الوغ دابا نشوفو شكون اللي يمكن تحسب هو او ان. 5 او ان ناقص 3 او ان هي جوج او ان، يعني تعطينا جوج او ان ناقص جوج او ان او كاري. سي بيان. مقسوم على جوج او ان زائد 3. نحاول اش نديرو نعملو باش بجوج او ان نعملو بها، يعني اش غتعطينا؟ غتعطينا جوج او ان، الا عملنا بها غتمشي لنا هنا تبقى لنا واحد ناقص، الا عملنا بجوج او ان غتبقى لنا او ان مقسومه على جوج او ان زائد 3. صافي كنعرفوا ان او ان كبر من واحد، يعني ان جوج او ان بوزيتيف موجبه، والتحت حتى هو جوج عندنا او ان موجبه، في جوج موجبه زائد 3 يعني موجبه، يعني هاد البارتي كامله موجبه. صافي غادي نشوفوا هادي واحد ناقص او ان شكون اللي كبيره؟ او ان بحال قلتي واحد ناقص او ان راه قلنا كبيره على واحد، يعني بحال قلتي 6. اكزومبل ها عطينا ناقص 5، يعني هذا عطينا سالب، فهمتي؟ لان او ان كبيره من واحد، وحنا هنا واحد ناقص او ان، يعني هذا غادي يعطينا سالب، هذا سالب وهذا موجب. صافي السالب في الموجب اش كيعطينا؟ سالب، دونك هذا كله نيجاتيف. دونك الا كان نيجاتيف اشنو كنقولوا له؟ ان او ان اي اش، ان او ان اي ديكروسونت. ديكروسونت. سي بيان. صافي ديما كنديرو هكا، كنديرو او ان بلس ان ناقص او ان وكنخدمو طاق طاق طاق، نبقاو خدامين حتى كنلقاو هذا التعبير هذا، خاصنا نبينو هذا، كنلقاو او ان ناقص واحد كما شفنا هنا، واحد ناقص او ان ولا او ان ناقص واحد كما كتشوفوا، وعاد وقفنا ولقينا هذا بوزيتيف هذا نيجاتيف. دونك هذا الشيء غنبقى نخدموه في التمارين ان شاء الله باش تفهموه مزيان، نخدموا بزاف التمارين باش هذا الشيء يبان لكم بسيط بزاف. الوغ نتمنى لكم حضموا فقط الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا هذه البارتي مزيان. سي سامبلومون كدير او ان بلس ان بلس ان ناقص او ان، الا لقيتيها موجبه راك خواسونت، لقيتيها سالبه راه ديك خواسونت، لقيتيها كما كنشوفوا كرواسونت ولا ديك خواسونت كتقول راه مونوطون، اما كرواسونت ولا ديك خواسونت كتسمى مونوطون. فوقاش كنقولوا ستريكتومون كرواسونت راه نسيت عليه، فوقاش كنقولوا ستريكتومون كرواسونت؟ ستريكتومون كرواسونت الا كانت او ان اكبر قطعا من او ان، او ان بلس ان اكبر قطعا من او ان. ستريكتومون ديكرواسونت يعني ان او ان بلس ان اصغر قطعا من او ان، حيت كنقولوا كرواسونت بوحدها راه اكبر او يساوي. صافي حيت كنقولوا ديكرواسونت بوحدها راه اصغر او يساوي. اما حيت كيكون عندنا ستريكتومون كرواسونت ستريكتومون ديكرواسونت كيكون قطعا اكبر قطعا اصغر قطعا. شي سامبلومون. الوغ نتمنى لكم حتى موفق، نتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله نديرو كيفاش اننا كيقول لك مونطري كو ان او ان اكبر من واحد لا او ان اصغر من واحد، كنخدمو باغ لا ريكيرونس. هادشي راه شفتوه في اللوجيك، الدرس ديال اللوجيك باغ لا ريكيرونس. الوغ نتلاقاو في كل جديد ان شاء الله. نتمنى لكم حتى موفق في الدراسه ديالكم.